لا. شنو جاي يصورني؟ إيه. انا ما ادري. وين وصلنا احنا؟ قضاء القرني. قرني. إيه. وهاي شنو المكان هذا هو؟ هذا مثل متنزه، شو عالقة العالم دق رقص. وعالجه. ندري هسه نبعد عن مركز المدينة كيلو واحد. صرنا القرني. ايه. القرني لو القرني؟ ايه، قرنة قرنة. بالانجليزي. بالانجليزي. هذا الفيديو مهدى الى فريق صقور القاب. إيه. اليوم مو بصحبتنا مع الاسف. ما اجوا. إيه. هسه بالضبط. هسه ايش راح نسوي احنا؟ البرنامج او الخطة. هسه ما ادري اكو مطعم، تركتنا الجوع. ما متغدين لحد الان، بس صلينا. الخطة ترى نركب هاي الزوارق السريعة. الزوارق السريعة بشط العرب، هذا شط العرب، هذا شط العرب بالقرن، لان التقاء نهر دجله والفرات، نهري دجله والفرات يلتقون هنا بالقرن. لذلك احنا جينا، وهاي منطقة سياحية، يعني نشوف عوائل. والله العالم تجي هنا. نروح نركب؟ يلا. خلينا نشوف شعري حلو. اهم شيء التسريحة ما تخرب. العمر ما يسوى والدنيا ما تسوى، يلا العمر يلا. يمشي. يلا فري. الشغل ما يمشي، ما يخلص، يكثر ما يقل. تونسوا عمي، نصيحة والله. العمر يخلص والشغل ما يخلص، لذلك ادعو الجميع للسفر، وهذا احنا الشهر الثاني 2 إيه. 2 يوم تاريخ 2 2 2024. جاينا شهر رمضان وجاينا الصيف. بعد ما اكو بعد ساعة. هاي ما الايام اكو سفر. وهاي الأسابيع إيه. قليلة. وشكرا. حلو.